ابو عسلي، الو، انا ابو عسلي، انا روحي، لا تقولها، قلتها، لا حول ولا قوة الا بالله. اخي اسمع لك، مر لعندي الاحد وانا بحل لك اياها للقصة. ايه الاحد؟ لك الاحد، ايه الاحد؟ الاحد، قل هو الله احد، اعمل لك الاحد يا اخي، مر لعندي انا بحل لك اياها للقصة. الاحد الاحد، اقسم بالله فهمت، والله فهمت، الاحد الاحد، والله فهمناه. غير يا اخي يعني حديثي مسموم. نار مخ السرفيس كله صار يعرف انه الاحد. لك طبعا بقول له سر للزلمه ثواني شوي. ايه ابو عسلي؟ ايه؟ ايه الاحد، لا تنسى عمرك. ايه لا، ايه bye bye ابو عسلي bye. فهمتوا انه الاحد؟ ايه سيدي مش الحق. مرحبا. على راسي يا باشا. الهويات لو سمحت. إيه على عيني. يلا يا جماعة لموا لنا الهواوي بسرعة، ما بدنا نعطلهم للشباب. يلا حبيباتي يلا. يلا بسرعة بسرعة بدنا نمشي يا شباب. يلا انتبه علي، هداك الأحد جلدتها. ايه مبروك. تفضل اخي. okay. هدي اختي هدي. حبيب طمنا شو ربحانة الجائزة؟ لك شو ربحانة ما ربحانة؟ هاي لا عم نطمن إذا ربحانة شباب. ما في ترضية. أنت شرف لعنا. شبك شباب، والله ما قصدي شيء، كنا عم نلطف جو بس. هذا الحكي ما بيخصني، يلا شرف لعنا. طول بالك يا أخي، عم يقول لك الزلمة مو قصده، احكي لك كلمة أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله، مين مصطبح أنا اليوم؟ أحلى صباح يا باشا. والله مو محرزة تعتقلوا لهالشاب المسكين مشان مزحة مثل هي. هلا هي صحيح بايخة ومعتة وفيها شهرين عرفي، بس والله مو مستاهلة. كأنه ما سمع شيء. شرف معنا ولا تضيع عنا الوقت. هاي هاي حبيب والله ما كان قصدي شيء، يعني نحن ما خرج بهدلة. تحياتي. شو في يا ابني؟ سيدي هذا الراكب كان عم يحكي بشكل مستفز. وليش كنت عم تستفز العسكري يا ابني؟ احكي لك كلمة يا أخي، مو قاعدين بسرفيسك، انزل شوف شو صار. شو يعني إذا بسرفيسي دايسين بساطي؟ شو بدنا نضل عم نستناه للأحد؟ بعين الله. يسعد لي الصباح سيدنا. أهلا فيك سيدي. بعرضي شكلك رايق أنت اليوم، شوف لنا حل هالمسكين دخل عينك. سيدي وحياة أختي أنا ما كان قصدي شيء، كنت عم بمزح معه، بعدين أنا خادم جيش. خلص خلص هلا بشوف شو الوضع. ايه شوفوا سيدي دخيل عينك شوفوا. نحن من امتى كنا نوقف عندك شغلات صغيرة؟ بعرف سيدي، بس هو استفزني بدون سبب. خلص روح كمل شغلك، أنا بتصرف معه. رح نمرقها هالمرة، بس لا بقى تعيدها. عراسي سيدي والله ما بقى افتح تمي، عراسي. الله معكم. شكرا لكم، عم نتعبكم معنا لا تواخذونا. عراسي سيدي. الله معكم. شكرا. يعني ما صار الا تدخلنا شخصيا. يعني ما صار والا ونزلته من المترو، ما هيك؟ بعرسك رح اطلع لعندكم على الضيعة، رح تلاقيني ما امسك على الدبكة اول واحد.